موضوع حلقتنا اليوم سنتكلم فيه عن مجموعة من العيوب الخطيرة والمساوئ التي قد ترافق تربية الدواجن، مما يؤدي إلى مشروع تربية الدواجن إلى الفشل. من أهم هذه العيوب نذكر أولا الإضاءة الاصطناعية المستمرة ليلا ونهارا في أماكن عيش هذه الطيور، أي في القاعات والأقفاص. سوف يؤثر هذا الضوء على عمل الغدد الصماء الموجودة في أجسام هذه الطيور، وأهمها الغدة النخامية، والتي تفرز العديد من الهرمونات التي لها علاقة بالنمو والتناسل، فتختل نسب إفرازاتها بسبب هذه الإضاءة الاصطناعية المستمرة. لهذا يجب أن تكون هناك فترات من الظلام في هذه القاعات، ويجب تعريض هذه الطيور إلى أشعة الشمس المباشرة. وإن تعريض هذه الطيور إلى أشعة الشمس المباشرة سيجعل جسم الطائر يستفيد جدا من هذه الأشعة الشمسية، أي ضوء النهار، لأن هناك في الطبيعة الليل المظلم والنهار المبصر المضيء، وهذه تعطي لجسم الطائر التوازن في العمليات الفيزيولوجية، مما يحسن من نوعية الإنتاج بشكل كبير. ثاني عيب يجب مراعاته والانتباه إليه هو المشي والحركة. فالمشي والحركة عاملان مهمان جدا بالنسبة لحياة هذه الدواجن، لأن هذه الطيور لا تمارس الطيران في الطبيعة، بل تعوضها بالمشي والحركة في الحقل، حيث تقوم بالتقاط الحبوب، الحنطة والشعير وما إلى ذلك، وكذلك رقات الحشرات التي توجد في الحقل. إلا أنه في الطرق الحديثة فإن التربية داخل الأقفاص والقاعات المغلقة لا تعطي سوى المجال لهذه الطيور بحرية المشي والحركة، بمعنى أنها تقيد الطيور فيفتقد إلى المشي والحركة، مما يؤثر سلبا على هذه التربية. وهكذا سوف ترتفع نسبة الدهون في لحوم هذه الطيور، وتقل نسبة البروتين في لحومها لعدم ممارستها المشي والحركة. من بين المساوئ الأخرى في التربية والتي يجب تجنبها هي طريقة تقديم العلف للطيور. فغذاء هذه الطيور في الطبيعة هي الحبوب، الحنطة والشعير وما إلى ذلك، والدليل على ذلك هو شكل المنقار، حيث أن القسم العلوي من المنقار أطول وأكبر من القسم السفلي، وهذا الشكل يتيح للطائر التقاط الحبوب واليرقات بكل سهولة من الأرض وداخل التربة أيضا. لكن في الطرق الحديثة تقدم إلى هذه الطيور الأعلاف، حيث تحتوي المواد العلفية النجسة مثل مخلفات المجازر ومساحيق الدم ومساحيق العظام. كل هذه المواد هي ليست من طعام أو علف هذه الطيور، وهي تقدم لها بطريقة مسحوق، وهذا المسحوق سوف يلتصق بالمجاري والبلعوم والمرئ ويسبب في التعفنات والالتهابات في أعلى الجهاز التنفسي والبلعوم في الطير، وقد يتسبب في مرض الطائر أيضا. وكذلك من بين المساوئ الأخرى الدجاج يجب أن ينام في الأماكن المرتفعة ليلا، بحيث لا تلامس أرجله الأرض أو التراب مباشرة، والسبب في ذلك أن لها أعداء ليلا، ومنها العقارب وبقية الحشرات الأخرى مثل القمل والبراغيث، التي قد تدخل إلى ريشها أو تلدغها وتسبب موتها. لهذا فإن الدجاجة تنام بأمان إذا كان هناك جسر أو مسند خشبي بارتفاع قدم واحد على الأرض داخل العش أو بيت الدجاجة. غريزة الأمومة قوية جدا في الدجاجة، فهي تقوم وحدها بدون معاونة الذكور بالرقود على البيض وفقس الأفراخ ورعاية هذه الأفراخ، وهي تعوض الديك في عملية الرقود والفقس والرعاية، علما بأن هناك تغييرات فيزيولوجية كبيرة تطرأ على جسم الدجاجة خلال فترة الرقود والفقس ورعاية الكتاكيت. هذه التغيرات تعطي إلى لحوم هذه